والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ما شاء الله ما شاء الله. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ما شاء الله ما شاء الله. بارك الله زادك الله رفعة. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير. ما شاء الله ما شاء الله. وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل فمحونا آية الليل وجعلنا ما شاء الله ما شاء الله. कारी अबू बकर साहब आलमी शोहरत याफ्ता मानसेहरा के रहने वाले कारी अबू बकर साहब, अल्लाह रब्बुल इज्जत इनकी जिंदगी में बरकत फरमाए। और ये पूरी दुनिया में आलमी शोहरत याफ्ता ईरान से इवाड़ याफ्ता कारी साहब है। कारी अबू बकर साहब मानसेहरा से ताल्लुक़ रखने वाले। जब तिलावत करें दाद दीजिए। فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. नफ़ा अल्लाह बिका व बिकिरातिका सौतु का जमील. مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم
ولتعلموا عدد السنين والحساب. ما شاء الله ما شاء الله، تلاوة خاشعة. وكل شيء فصلناه تفصيلا. فمحونا الليل وجعلنا آية النهار مبصرة. ما شاء الله. مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب. وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل شيء فصلناه تفصيلا. ما شاء الله أحسن. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه. ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. ما شاء الله. اقرأ كتابك اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. ما شاء الله. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه. ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من ما شاء الله، ما شاء اهتدى فإنما يهتدي لنفسه
لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها. ما شاء الله أحسنت. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها. ما شاء الله. ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ما شاء الله. ما شاء الله. زادك الله رفعة ونورا. بارك الله. نفع الله بقراءتك. ألم يجدك يتيما فآوى ما شاء الله. ووجدك ضالا فهدى. ووجدك عائلا فأغنى. ما شاء الله. ما شاء الله. بارك الله. ووجدك عائلا فأغنى. ما شاء الله. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق
وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون؟ فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء. ما شاء الله ما شاء الله، سبحان الله سبحان الله. وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون. إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون. وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى قال رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون. بسم الله الرحمن الرحيم.
أشد خلقا من السماء بنيها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحيها والأرض بعد ذلك دحيها أشد خلقا من السماء بنيها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحيها والأرض بعد ذلك دحيها بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله
إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى صدق الله